خبر عاجل صحاب فيسبوك. تم القبض على جماعة خرفان القوسطو، عفوا journal القوسطو، داوهم الجندرمية. فكرتني بالغنية تاع الجندرمية موراها ربي لياه. انتم واش داكم تهضروا؟ زعما رجلة انتم دخلتوا تهضروا على الوزارة والرؤساء، حنا ما نجمو نهضروا والو. خروف يقعد خروف، الشح كوبا ليا. السلام عليكم، صحة فطوركم، ربي يتقبل ان شاء الله. la vidéo هذه درتها spécialement على جال programme تاع journal غوستو. والله ناس سطح، روايات كبيرة كبيرة قريناها في الفيسبوك، كبيرة même في les chaînes اللي راكم تفرجوا فيهم، روايات كبيره. قال لك حقا حقا زدموا عليهم الجدارميه وداوهم وهبطوهم، وواحد يقول لك ضربوهم، وواحد يقول لك في الحبس، وواحد يقول لك واحد. ما كاين والو، ما كاين والو. حنا انا و l'équipe كامله، l'équipe technique و l'équipe artistique، رانا bien، واحد ما مسنا. même الجدارميه ما تلاقيناش معاهم. انا شخصيا جدارميه عندي 4 ايام ما تلاقيتش معاهم، تلاقيت معاهم ساكن في الطريق مديري barrage. والجدارميه خاوتنا ويموتوا علينا ويحبونا وحنا نحبوهم. واللي راه يخلط هذا نقول له ان شاء الله تتخلط عليك، ما تلقى بها الوين في الساعه، ان شاء الله تتخلط عليك. ما كاين والو. جات مصلحة ما demandé لنا l'autorisation، قال لك اعطينا l'autorisation، قلنا لهم هاي l'autorisation تفضلوا. قال لك l'autorisation هذه ماهيش valable، حبسوا ال tournage حتى نشوفوا كيفاه. حبسنا ال tournage، هانا قاعدين حتى نشوفوا كيفاه. شكون اللي دارها؟ والله اللي دارها ما على بالنا بحتى واحد jusqu'à présent. دوك ما على بالنا بحتى واحد شكون اللي دار l'affaire هذه. alors ما تخلطوا، ما تخلطوها، ما تتخلط علينا، ما تخلط عليكم. ايا تصبحوا على خير وصحة فطوركم وصحة سحوركم. السلام عليكم. السلام عليكم، صحة رمضانكم، صحة سحوركم. جماعة، واش بغيت نقول لكم؟ والله هبطت ال niveau تاعي، انا نستاهل اللي هبطت ال niveau تاعي. هضرت على journal القوسطو اللي ما فهمت، صرات حملة إعلامية كبيرة ومنا ما زعفتوش كي حبسوكم، بصح زعفتو كي هضرت عليكم. كي دايرة الهضرة هذه؟ كي دايرة؟ ها خاصني خويا يبعث لي message يطيح لي بما. هذا هو المستوى اللي لحقناه الفنانين. ها خاصني نقول لك حاجة خويا، انا ما نقدرش نعاود لك بالمثل، حاشا لله. انا مو كل يوم واحد اخر، والله ما نسبها لك، بصح انت ما العزيزة تاعي شغل سبيت لي يما، شغل مانيش قادر شغل كيش ن défendre، بصح معليش، كاين العدالة بيناتنا، شفا عليها مليح، كاين عدالة بيناتنا. وراني نعاود نقول لكم باللي هبطت المستوى تاعي كي راني نهضر على journal القسط، هبطت المستوى تاعي. السلام عليكم صاحبي.